يا الاخ، من فضلك افتح الباب. شكون؟ شرطه. ما نجيش. من فضلك الاخ. ما نجيش اليوم، نقطع روحي. ما تقطع روحك. دوك تفهموا تمسخير، à chaque fois تجيو ترفدونا، à chaque fois تجيو تحقروني، ديروا فيا الباطل. الاخ، الاخ، من فضلك افتح الباب نهضر. شوف، نقول لكم حاجه، انا خسرت كل شيء، ولادي وليدي خسرته على جالكم، والله غير نقطع روحي اليوم. Calme-toi خويا، calme-toi، calme-toi الاخ. علاش تحقروا فيا؟ علاش؟ واش درت لكم؟ واش درت انا؟ حقرك. وعلاش تضربوا فيه مسكين؟ واش دار هو؟ علاش الحقره هذه؟ واش درت انا؟ الاخ، نوعدك يا اخو، نوعدك يا اخو. انا قلت لكم الخطايفات تاع la division جيو يدوني ولا غير نحرق روحي. ماشي la division، ماشي la. عييت يا ربك، واش درت لكم انا؟ يا الاخ، الاخ. Oui. من فضلك افتح الباب نهضروا جوج كلمات. انا نسمع فيك، هضر معايا. نوعدك باللي ما كان يهضر. عييت في بلادي تحقر كيما هكا، علاه؟ صح الاخ، انت اللي ما حبيتش تفتح، انا طبطبنا لك normal باسم. ما لا، وعلاش باسم القانون؟ شكون انت؟ واش راك تحوس؟ الشرطه. واش درت لك؟ ما درت لنا والو، justement خرجنا نهضروا معاك، خرجنا نهضروا. شوف، نقول لك حاجه، حبيت تكسر الباب كسر، تلقاني محروق الداخل. لا لا لا، ما نكسروش الباب. علاش نكسروا الباب خو؟